Donc match ماهوش يكون ساهل بالنسبة لينا احنا كيما ماتشات اللي تعداو الكل. ديما نعاود نقول كيما نحكي مع ملاعبيتي، احنا نخليو ماتش ساهل ولا نخليوه صعيب اذا نكونوا احنا في نهارنا نسهلوا على رواحنا الماتش، اذا نبداو داخلين déconcentrés ولا مانيش 100% راهو اي adversaire يولي صعيب. Donc هذاك علاش ماشيين نعرفوا الماتش ساهل الفترة اللي ماشيين باش نروحوا les points تاعنا ان شاء الله. تفضل عبد الرحيم. Coach، معناها يعلم الناس الكل اللي فما غيابات بارزة في التشكيلة تاع النادي الافريقي، كيفاش باش يتعامل سعيد السايبي مع الغيابات خاصة على مستوى الخط الامامي؟ شوف، يظهر لي في الكورة هذاك استانسنا بيه، معناها فما جمعية ماهيش à l'abri تاع des blessures كيما هكا ولا des absences. Parfois peut-être تتقلق كي يجيوك في ال même compartiment، هذيك وقتها تتقلق. Donc نعاود نقول هم العبيد يسمعوا فيا، معناها donc كيما حكيت معاهم من اول بداية saison، لو كان احنا خممنا باش نعملوا groupe كبيرة c'est que رانا قاعدين نحسب كل شيء، que ce soit les blessures، que ce soit les joueurs suspendus. Donc هذاك هو، في الاخر مانيش نبكي على الغيابات، اللي حاضر يززي بالنسبة لينا احنا. نعاود نقول اي entraîneur يتمنى باش يكون l'effectif الكل على ذمته، mais زاد on est là باش نتعاملوا بالموجود. وبالعكس نعاود نقول انا استمدت قوتنا، وانا واحد من الناس قوتي من ال groupe كل، مش ال10 ولا ال11 ولا 12. هذاك علاش des fois غابوا من عباد، الحقيقة ما حسيناش برشا بفارق كبير، خاطر اللي قاعدين يعوضوا فيهم ماهوش مقصرين، خاطر الناس كلها حاضره même niveau، خاطر الناس كلها فهمت وتعدى ال message اللي راهو groupe كامل باش نستحقوه. Donc c'est vrai فما غيابات، mais تحط ربي الحاضر يزازي الكره. Coach، كنت صرحت قبل اللي دريم الزرغاني معناها ما حصلش انه حطيتوا عليه معطيات كبيرة. اكاديميكا الانغولي كيف كيف، ولا عندك معطيات على الفريق هذا الانغولي؟ خليني نقول لك ولات عندنا معطيات عليه جماهيري، خاطر ظهرنا الماتش الاول télévisé، donc match نلعبوا في نيجيريا، donc توا كنا نعمل visionnage déjà الماتش هذاك. كما قلت لك، كما الفرق الكل في l'Afrique عندهم des points forts وعندهم زاد des points faibles لازم نستغلوهم. انا واحد من الناس نعرف تو peut-être وليت خلينا نقول نستعمل ولينا نعملوا اكثر على ال points forts نتاعنا احنا، خاطر عندنا des points forts اللي نجموا نعملوا عليهم، bien sûr من غير ما نيجليجيو les points forts نتاع l'adversaire. Mais قلت ربي ماشيين عاقلين عزم باش نعديو طرح كبير ونقعد في dynamique اللي بدينا فيها عندنا مده ان شاء الله. تفضل.